سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. اليوم جيت باش غادي نتيستي معكم لو ماكياج اللي يلا خرج في لو مارشي، ماشي بزاف دابا. المهم كاينين شي حويجات اللي خرجوا كلكو موا دابا، وكاينين شي حويجات اللي خرجوا جداد. دونك انا قلت غادي نتيستي معكم هذا لو ماكياج هذا. اسونسيلمون ماكياج ديال اللي كيكون رخيص، ما كيكونش غالي بزاف، بحال ايسانس، كاتريس، جولدن روز. المهم هاد لي مارك هادو اللي كيكونوا في المتناول ديال الجميع واللي كتكون لا كاليتي ديالهم زوينه. دونك انا اليوم غادي ندير لكم هاد لو لوك هذا اللي هنايا اللي عجبكم في انستغرام. الا كانت هاد لا فيديو هذه كتهمكم خليكم معايا. اول ايتاب غادي ندير واللي غادي لي بور موا سي اون ايتاب اسونسييل وهي لو برايمر. دونك انا اليوم غادي نوتيليزي لو برايمر جديد ديال ايسانس برايم بلس ستوديو. سي ان برايمر اللي كيماتيفي واللي كيهبط لابارونس ديال لي بور واللي داير بحال هكا. دونك هذه سي لا نوفيل كوليكسيون ديال ايسانس. دونك هذه غتلقاوها في فيرجن ميغا ستور، في زينابيل اتولي بوتي، عند كاليستا، عند لي بارفيمري اللي كيكونوا لي ديستريبيوتور ديال ايسانس، كاتريس، جولدن روز اي سيفنت هيفن تو. بما انه هو ماتيفيون انا غادي نديرو غير في لا زون تي ديالي، حيت انا هي اللي عندي معاها مشكل. غادي نخلي لو برايمر اي غادي ندوز ديريكتومون للعينين. و العينين غادي نبدا اول حاجه بلا باز ديال لي بوبيير. دونك لا باز ديال لي بوبيير ديال انا نورمالمون كنستعمل ديال جولدن روز، مي ديرنييرمون كنت مشيت لزينابيل اتولي بوتي وخديت هذه جو بونس شريتها بشي 29 درهم، دايره بحال هكا ديال ايسانس. خديت هذه حيت هذه فيها لا كولور. الاخرى اللي كنستعمل ديال جولدن روز دايوغ اللي قربات تسالي ليا هذه اللي ترونسبارونت. غادي ندير اول ايتاب، غادي ندير لا باز ديالي وغادي نخدمها بايديا. اول حاجه غادي ناخذ هاد لا باليت هذه اللي من ليديسيون ليميتي ديال هو دونك واللي كي سو بريزونط كوم سا فيها هاد لي كولور بحال هكا. غادي ناخذ هاد لا كولور هذه باش غادي ندير لو كرو د لا بوبيير ديالي. جو بونس كو بور العينين غادي نقربكم شي شويه. وغادي نجي اون اوتر باليت واللي هذه سي لا كوليكسيون فول باك تو ناتشر، وغادي ناخذ هاد لا كولور هذه باش غادي ناكسونتوي لو كرو د لا بوبيير. وكيف كتشوفوا غادي نيتيري شويه لا ماتير على برا. غادي نجي هاد المره هذه وغادي ناخذ ان بانسو بلو بريسي كو الاول، وغادي نرجع لا باليت هو وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي نحطها فوق من لا كولور اخرى باش غادي نزيد نانتونسيفي لا كولور. وحاولوا تميلونجيو لي كولور كاملين مع بعضياتهم باش ما يبقاوش عندكم دي باغ باينين. دابا غادي ناخذ لانتي سيرن كاموفلاج ديال ايسانس اللي داير بحال هكا كاموفلاج بلس. وغادي ناخذ ان بانسو بلا باش غادي ندير 4 كريز. وهذه واحد ليطاب اللي خاصكم تكونوا كتركزوا فيها بزاف فريمون. دونك انا اش غادي ندير، غادي نخليكم تشوفوا لي زيماج وما غاديش نهضر. دونك دابا غادي ناخذ ان اوتر بانسو بلا باش غادي نفيكسي لا بودر. وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي اللي كتكونوا دايرين ان انتي سيرن. il vaut mieux انكم تفيكسيوه مزيان باش ما يتحركش لكم. الا كنتو باغيين لو ماكياج ديالكم يبقى بزاف خاصكم ديروا مزيان ان فار ا بوبيير مات كوم سا ما يتحركش لكم.
دونك فوالا سكو سا دون. انا غادي نزيد واحد لا بيتيت توش ديال ايريزي فوق من حيت باش ما يبقاش لو ماكياج كله مات. وغادي نجي غادي ناخذ لا باليت هو اون اوتر فوا وغادي ندير هاد لا كولور هادي مي غير اون بيتيت توش ديال بان بانسو باش ما تجيش مجهده. فوالا this is perfect. مازال كيبان الماكياج ما كيشبه والو. انسويت غادي نجي هنايا وغادي ناخذ لو ايلاينر. هذا تا هو خديته من زينابيل اتولي بوتي اللي كاينه في حي الحسني. دونك داير بحال هكا سي ان ايلاينر واتر بروف. دونك هو اللي غادي ندير به لو لاينر ديالي وغادي نحاول في لاكو ديال لو لاينر نتبع هاد اللوند اللي عندي هنايا. ensuite هنا غادي نجي رابيدمون غادي ندير لو كريون جولدن روز ديال الحجبان رابيدمون مي سورسيل مي ما غاديش نعمرهم بزاف حيت الماكياج شارجي بزاف ما بغيتش نعمرهم بزاف. غادي نجي ناخذ لا باليت ديال كاتريس ارتيست لا بروفيسيونيل ارتيست باليت اي شادو وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي نديرها في لو غاتسيل انفيريور. هنا بدلت لا كولور ما درتش نفس لا كولور ديال لو كرو دو لا بوبيير اكسبري باسكو هادشي اللي بغيت انا. غادي نرجع دابا غادي ندوز لو تان وغادي نستعمل لو فون دو تان جولدن روز توتال كوفر 2 en 1. سي ان فون دو تان و كونسيلر ان ميم طون اللي داير بحال هكذا. الوغ انا هنا عندي جوج ديال لي تانت. عندي لا تانت 11 اللي هي هادي ولا تانت 13 اللي هي هادي شويه فونسي عليا وهادي شويه كلير عليا. انا اشنو كندير يا اما خاصني ناخذ لا تانت 12 اللي عندي في واحد لا مينياتور ما عرفتش فين هي. دونك غادي نخلط هادو بجوج. سينو هنا عندكم واحد لي دروبس ان فيت هادو دي غوت اللي كتقدروا يا اما بحال دابا مثلا هذا كتردوا به لو فون دو تان بلو كلير ولا هذا كتردوا به لو فون دو تان بلو فونسي. هادو ديال ايسونس وكاينين حتى في ديال كاتريس. غادي ندير لو فون دو تان ديالي هذا فرانشمون لا كوفرونس ديالو واعره بزاف. انا كتعجبني لا كوفرونس ديالو اي il est très facile à travailler. وبهذا ما كنديرش كاع الكونسيلر كندير غير الفون دو تان صافي. ما كانش عليا ندير الفاغ بوبير حتى ندير لو فون دو تان مي بون سي با غراف جو في كوريجي سا ابري. غادي ناخذ لا بودر. دونك انا عندي هذه لا بودر اول اباوت مات فيكسين باودر اللي هرستها مالوغوزمون مي غادي هي اللي غادي نماتيفي بها باسكو هذه كتعجبني بزاف. انا هاد لا بودر كتماتيفي مزيان وهاد الفون دو تان اصلا ما محتاجش يتماتيفي غير انا عندي لابو شويه غراس. دونك من الاحسن انا كيعجبني لو تان يكون مات بزاف. غادي ناخذ هاد لا باليت هادي واللي هي لا باليت ديال هايلايتر او بلوش ديال لا ميم غام ديال هاد لا باليت فول باك تو ناتشر. وغادي ناخذ هاد لا تانت هادي وغادي نديرها في لو غاتسيل حتى هي غادي نستومبي بها. غادي ناخذ لا باليت فلتر ان بوكس ديال كاتريس اللي دايره بحال هكذا وغادي نجي ناخذ هاد لو برونزر. هاد لو برونزر كيعجبني علاش حيت الي تري نوتر وغادي نديرو بهاد لو بانسو هذا ديال ايسانس حتى هو ديال لا كوليكسيون فول باك تو ناتشر وغادي نغيشوفي لو تان ديالي. زوين هاد لو فار حيت كيتستومبا بزاف. هاد لو برونزر كيعجبني حيت كيتستومبا بالزربه.
هذا من لا غام ديال ادفنتشر ويت ديال اسانس. دونك هذا سي ان برونزر و هايلايتر اون ميم طون. دونك غادي غير نتيستي لكم بعدا تشوفوا. فوالا هايلايت ديالو خفيف بزاف والبرونزر حتى هو ديالو خفيف وزوين. دونك سي بور سا كو غادي نديرو فوق من هذا بنفس لو بانسو نيت حيت بغيت يكون عندي ان بوتي غلو. غادي نرجع لا باليت هادي ديال فول باك تو ناتشر وغادي ناخد ان بانسو ديال بلوش وغادي ناخد هاد لا كولور سي ما بريفيري وغادي نميلونجيها مع هادي باش غادي تاكسونتويها شي شويه باش غادي تردها ليجير شي شويه بلوتو ماشي اكسونتوي. و غادي ندير لو بلوش ديالي. ensuite غادي ناخد اون باليت ديال الاسانس جو فور دو غلو اللي دايره بحال هكا سميتها جو فور دو غلو و اللي qui se présente comme ça فيها un petit miroir ici donc qui se présente comme ça et غادي ناخد لو بانسو. alors هاد لو بانسو هذا ديال اسانس من لا غام هو حتى هويا. regardez moi لو بانسو كيفاش داير حمقني. دونك هذا خديته ب 35 درهم. هذا غير بانسو ديال الهايلايتر وغادي ناخد هاد لا تانت هادي بيضاء. en fait ce sont des teintes holographiques et غادي ندير شويه هنا. غادي ندير شويه هنا وشويه هنا. بقات لي هنا غير ماسكارا و روج ا ليفر. دونك هنا بور لو ماسكارا غادي نوريكم دو ماسكارا اللي زوينين بزاف انا كيعجبوني. دونك هنا كاين لو ماسكارا اي لاف اكستريم مي كيرل اند فوليوم اللي دايره بحال هكذا. انا ما بريفيريسي هادي وكاينه هادي ان فيت هادي بحال الغوز اللي معروفه ديال ايسانس مي اديسيون ليميتي ديالها اون مارون ان فيت. لا بروز ديالها راه بحال هذيك ديال سميتو ولكن هي مارون. ماسكارا التكستور ديالها مارون ان فيت. اي انا غادي ندير هادي وهادي. شوفوا لا بروز ديالها كيفاش دايره. ريغاردي كبيره لا بروس و فيها بحال دي بتيت لام ان فيت. هادي هي اللي غادي ندير انايا باسكو هادي هي اللي كتعجبني بزاف واللي كتطلع ليا فريمون شفاري مزيان هي هادي. ensuite غادي تبقى ليا dernière étape في لي زيو واللي هي ليتاب ديال لو هايلايت على الانتيريور. غادي ناخذ هاد لا باليت هادي ديال تو غلام تو غيف دام ديال اسانس وغادي ناخذ هاد لا تانت هادي بان بانسو صغيور بول. انايا غادي ندير ان روج ا ليفر وانايا غادي ندير ان روج ا ليفر اللي غادي يكون خفيف لان المكياج شارجي بزاف. دونك غادي ندير الوغ جو في بروندر غادي ندير بحال اللي دايره في لا فوتو. دونك جو في بروندر هاد لو كريون هذا ديال اسانس وغادي نطراسي بعدا لو كونتور ديال مي ليفر. فوالا بعد ما درت لو كونتور غادي ندير ان روج ا ليفر يكون كلير. غادي ندير هاد لا كولور هادي ديال لو روج ا ليفر سو انغريتفول ديال اسانس اللي داير بحال هكا. دونك لا كولور دايره بحال هكا اي غادي نديرو وغادي ندير فوق منه ان هايلايت هنايا باش غادي يعطيني ليفي فولومينو في لي ليفر. اللي غادي ندير ناخذ لا باليت ديال ليب ارتيست برو باليت ديال كاتريس واللي جادور فريمون هاد لا باليت هادي. دونك جو في بروندر هاد لا تانت هادي لي كلير بحال هكا وغادي نديرها اون هايلايت فوق من لا بارتي الوسطانيه. شحال ما كتعجبنيش هاد لا كولور وحده. et par dessus غادي نزيد une couleur blanche باش غادي تعطي plus de highlight.
دونك فوالا البنات، نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، تكونوا اكتشفتوا لي نوفوتي اللي كاينين في كاتريس ايسونس جولدن غول. ما تنساوش تخليو ان بوز فيغ لو، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون، هادي مهمه جدا. ومن هنا لا بروشين فيديو جو فو في دي énormes bisous. Ciao.